La question numéro 5a, en utilisant une intégration par partie, calculons l'intégrale de moins 1 à 1, x plus 1 multiplié par exponentielle moins x. Alors, tu as l'intégration par partie. Alors, la difficulté fait avec le نضع. Alors, شكون اللي غادي نوضعو f prime. شكون اللي غادي نوضعو g de x. Alors, اللي تنعرف لها la primitive مزيان c'est les deux, ou bien x plus 1 ولا exponentielle x. إذا ماشي هي اللي بيحدد ليا شكون اللي غادي نحط f prime ولا g. مي l'idée est la suivante. إلا وضعت exponentielle moins x هنايا تنعرف لها لا primitive، وإلا وضعت لو بولينوم هنايا غندير ليه الاشتقاق وبالتالي غيولي فابل. بدل من x زائد واحد غادي بولينوم d'ordre 1 غيولي بولينوم d'ordre 0. La technique consiste à faire la chose suivante. هذا هو الانتغرال تنحسبو تساوي هاد الانتغرال موان تساوي هاد لا بريميتيف موان هاد الانتغرال. Alors j'explique. هنا f prime هي exponentielle moins x. La primitive ديالها هي moins exponentielle moins x. Alors بصفة عامة exponentielle ax زائد b. La primitive ديالها هي 1 sur a exponentielle ax plus b. في الحالة ديالنا حنا عندنا exponentielle ناقص x، واحد على a هو واحد على ناقص واحد exponentielle ناقص x اللي هو ناقص exponentielle ناقص x. فوالا منين تنجيب la primitive. L'autre c'est 1. Maintenant je calcule شحال تيساوي هاد الانتغرال. C'est mieux d'écrire هنا واش قدنا l'espace. Alors l'intégral اللي تنحسب هو exponentielle moins x fois x plus 1 تساوي moins exponentielle moins x multiplié par x plus 1. لا فلاش الثانية لي بورن من ناقص واحد لواحد ناقص ديال القاعدة مع واحد الانتغرال واحد آخر من ناقص واحد حتى لواحد ديال ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس فوا دي دو اكس فوا ان فوا دي دو اكس. الوغ دابا نكمل لي كالكول ديالي. الوغ غادي نعوض في الاول بواحد تعطيني جوج اكسبونونسيال موان ان، غنعوض بناقص واحد يعطيني صفر. دونك سي فيني. بالنسبة لي انا لا بريميتيف ديال موان اكسبونونسيال موان اكس جو ديجاج هداك لو موان يخرج برا يعطينا بلس، و لا بريميتيف ديال اكسبونونسيال موان اكس هي موان اكسبونونسيال موان اكس. دونك من موان ان حتى لواحد نكمل الحساب. سي موان دو سور او بلس موان اكسبونونسيال موان ان موان مع لو موان سي بلس اكسبونونسيال ان. Alors finalement on va تعطينا moins 2 sur e moins 1 sur e plus e. Alors comme les calculs تعطينا moins 3 sur e plus e. Alors moins 3 sur e plus e هذا هو الانتغرال ديالنا. دابا نمشيو لا dernière question في l'exercice. Dans la figure ci-dessous هذه لا فيغور ديالنا هذه قال لك calculer l'aire de la partie assurée. Alors l'aire de la partie assurée شي قصدو بهاد l'aire de la partie assurée. ناخذ لكم شي لوين باش نشرح لكم هاد اللعيبات. alors عندي لا courbe ديالي هاهي la courbe. Voilà, la partie de la courbe. اسمها بالخضر. عندي لا droite. تيكوس. alors هادي اللي بالخضر هي اف، هذا هو y اللي بالخضر هي اف، وعندي
هادوك لي دغوات باراليل مع لاكس دي زوردوني، هذا وهذا. هذا اكس تساوي ا، في هاد الحالة ا هو ناقص واحد، وهذا اكس تساوي بي اللي هو واحد. حنا طلبوا منا نحسبوا لاغ دو لا بارتي اشوري، هي هادي اللي الوسط تصفير ناعمس. حنا هادي هي لا بارتي اشوري، الجزء المخدش. بغينا نحسبوا اس، شحال تتساوي هاديك اس؟ الوغ في الكورة عندكم لانتيغرال من ا ل بي لا فالور ابسولو، باش حيت لا سيرفاس ديما تكون موجبة، اف لي اكس ناقص ايكغيك دي دو اكس اون اونيتي داغ، و لونيتي داغ ديال هنايا هي اي فوا جي. دونك هاد لاغ باش نحسبو انا تنلاحظ بلا ان سي دو اف راه فوق ما عطينا لا غراف نيكسبلواتيوها كيما بغينا، ناخدو منها لي زانفورماسيون اللي بغينا. الوغ سي دو اف اي او دوسو دو دلتا، اذا راه اف كبر من ايكغيك، وبالتالي ما محتاجينش لا فالور ابسولو، نحيدو لا فالور ابسولو غيبقى لينا انتيغرال سون فالور ابسولو. فوالا ندير دابا في لا بارتي كالكول 5 بي اس لا بارتي اشوري ايكال لانتيغرال من موان 1 حتى ل 1 لا فالور ابسولو. في الاول تتكتبها تجيستيفي علاش خصك تحيدها، عاد حيدها. الوغ لونيتي داغ تقدر تكتب يو ا اللي هي بيان سور لا نورم دو اي فوا لا نورم دو جي. الوغ يو ا لا سينيفيكاسيون ديالها هي اونيتي داغ. الوغ اس ايكال l'intégrale de moins 1 à 1 ديال x plus 1 exponentielle moins x moins 1 moins x moins 1 d de x. طبعا الحال نختزلو هذا مع هذا، غادي يبقى لنا الانتيغرال من moins 1 1 ديال x plus 1 exponentielle moins x، هو داك اللي حسبناه توتالور ولقينا هو لاحظوا معايا هو او موان 3 سور او، ماشي اللي لقينا حنا نيت. الوغ او موان 3 سور او انا كتبتها في شو متيهمش الجمع تبادلي، اذا سي او موان 3 سور او سي اون كونتيتي بوزيتيف يو ا. الوغ لا جوستيفيكاسيون هنا علاش حيدنا لا فالور ابسولو، كار اف de x est supérieur à x moins 1 pour tout x في الانترفال من موان 1 اللي تنحسبو فيه. الا كانت كبر منه فمن حقي نحيد لا فالور ابسولو، وبالتالي حنا حسبنا لاغ، ولاغ هو هاد لونيتي هادي سي بون. الو فوالا حنا سالينا، تبارك الله عليكم.